عاوتاني groupe Volkswagen، groupe Volkswagen. هذه معلومة اخرى، هذه ماشي معلومة ديال ال température وجابتها المناسبه. غادي نقول لكم شكرا بزاف حيت دعمتوني بزاف بزاف في الفيديو اللي فات ديال capteur de température extérieur. هذه الاخوان، شنو ال problème اللي عندنا؟ شوفوا غير الخدمة اللي درنا فيها غتعرفوا ال problème شحال كبير، وغنحطوا لكم هنايا problème صغير. علاش غنحط لكم هنا في 3 دقائق ولا 4 دقائق؟ وهاد السيارة هذه راه جلست عندي نهار، وباش تعرفوا الاخوان مناش المشكل، هاد السيارة هذه ما شاء الله والصلاة على النبي دازت تقريبا ثلاثة ديال الصناعيه. يقدر دوك الصناعية ما كانش عندهم الوقت باش غيجبدوا هاد ال défaut هذا. انا الخوت، ها الخدمة شنو فيها. ها ال calculateur moteur محيده، ها l'ABS محيد. دابا الاخوان شنو كاين المشكل؟ اجي نوريكم المشكل في كاين عندنا الخوت. هاد ال batterie هذا السيد كيبدل ثلاثة د الباتريات، وعندنا consommation ديال الضو، الضو كيتكونسوما. اجي نرجعو للداخل ونكمل معكم. وهذه هي السيارة من الداخل، اللهم بارك وزد في ذلك. تخيلوا معايا الاخوان، حيدنا هادشي كامل، حيدنا ال poste، حيدنا l'alternateur، حيدنا الطابلو، حيدنا ال BCM، حيدنا ال porte-fusible، حيدنا ال gateway، حيدنا ال boîtier conforme، حيدنا ال boîtier conforme ديال البيبان ال coulisses ديال اللور، وحيدنا حتى ال résistance ديال الشوفاج حتى هي حيدناها. هذه الاخوان كما قلت لكم كان فيها consommation ديال ال batterie، كتكونسومي ال batterie. وهنايا هو خير مثال، ها واحد البوله هذه راه جاية من ال batterie. انا دابا غنشعل لكم ديك البوله وغنعاود نرجع. لاحظ معايا، ها البوله هي شعلات، يعني شنو عندنا هنايا؟ consommation ديال ال batterie، والبوله راه ما عطيهاش انا plus ou moins. اجي تشوف معايا كيفاش كنعبروا la tension ديال ال batterie كيفاش تكونسوما. بالنسبة للبوله ديالنا ها هي شاعله، ها الخويطات ديالهم في غاديين، وحنا فين ملصقينهم. حيدنا ال cos ديال ال plus ولصقنا خيط هنا وخيط هنا، هكا تنعبرو consommation ديال ال batterie. واول حاجة فاش نبغيو نعبرو كنحيدو هذا ال cos هذا، لحقاش هذا راه كيدير لنا المشكل. ودابا غادي نحطوه بلاصتو، حقاش صافي لقينا المشكل مناش. حذاري، هذا ديما ردو معاه البال. اجيو تشوفوا معايا المشكل فين كان. وهي الدراري وهي الخوت، عقلي وقف مع ال défaut هذا، ما خليت ما حيدت. بقاو لي جوج les calculateurs ات هما اللي ما حيدتهمش، وحده فيها هي اللي لقيت فيها المشكل. بقات لي boîtier conforme اللي هي اللي كتحكم بنظام السدان والحلان بال télécommande، وبقات لي calculateur d'airbag. هاد الجوج هما اللي بقاو لي ما حليتهمش. ال calculateur d'airbag ما حليناهاش ولقينا مشكل. boîtier conforme هي اللي لقينا فيها المشكل، boîtier conforme هي اللي لقينا فيها المشكل. شتو الاخوان، فاش جانكم السيارة باش تكون électricien واعر خاصك ما تقنطش من ال défaut، خاصك ما تقنطش، خاصك ما تقنطش، هذا هو اساس، وتكون خدام بالعقل. ها هي البوله، ها هي الشطفات. انا نعاود نمشي، راه ال cos غيكون ما راكبش لقدام. الاخوان بالنسبة للمشكل هي هذه اللي دايرنا المشكل، boîtier conforme كتكون راكبه هنايا، صحاب فولكس فاغن راه عارفينها. ها نتوما شوفوا معايا هذيك البوله ها هي طافيه. انا نشعل دابا ديك البوله، باش غادي نشعلها هو انني غنركب البريزات. بسم الله، هي غتشعل، ها هي شعلت، شتيها؟ ها هي شاعله. انا غنطفيها، انا نحيد البريزات. ها نتوما ها البريزات شاعلين. خليك شاد معايا اخويا هكاك، شد معايا غير l'afficheur نتايا ودير واحد ال partage. انا حيدت البريزات، ها هي شاعله، ها هي بدات تضعف، ها هي طفات. الله يسخر الامور، وبارطاجيو الخوت، بارطاجيو. كندير واحد العناء كبير، كون جيت ندير لكم فيديو من الاول راه كون درت معكم واحد 6 سوايع هنايا. المهم الخوت، كنلقى ال défaut كنقجو كنجيبو لكم حتى لبين يديكم وتشوفوه بعينيكم وتستافدوا. باش نتايا شنو الاستفادة ديالك فاش كطيح في هذا المشكل؟ كتمشي لو نيشان. هذا ما كان الخوت.